لا، ما يريد، يريد ينتقم منها. عافية. بدينا. يلا حبيبتي، يلا. الله يساعدك. سمين. تيسير، ان قلب. شاء الله ربي تلقين يحفظك. الشخص المناسب وربي يسعدك. ورجال مناسب ويرزق الجميع ان شاء الله. وش يا رجال المناسب؟ ذاك اليوم يكتبوا لي: تيسير تتزوجيني؟ واحد صعد قال: تيسير انا اتزوجك، والله مستعد. وهاي تعال شوف الرسائل، زلمه يوصل واني هسه جاي، واليوم تعرفي شي يصير وشغلات ما اقدر احكيها بال live. ادري، قلت له: ادري شنو انت تابعه؟ شو تريد؟ روح اطلع اطلع. كل من يشوف حياته، مو نهاية الدنيا. كافي، هاي لزقه بسيكوتي. صدق لزقي، لا هو لا هو. يلا. bye bye قلب، bye bye قلب، شكرا لك قلب، شرفنا بيك.